فهذا الأمين جبرائيل وقال السلام عليكم يا رسول الله الذي وعلى يترك السلام ويقصك بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منير ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذنت أن أدخل معكم فهل تعوذن بي يا رسول الله فقال رسول الله عليه السلام يا أمين وهي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل قال تحت الكساء فقال ليمين الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلى الله محمد وآل محمد فقال علي النبي يا رسول الله أخبرني ما بجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذين